المزمور المئة والحادي والأربعون مزمور لداود يا رب إليك صرخت أسرع إلي أصغي إلى صوتي عندما أصرخ إليك لتستقم صلاتك البخور قدامك ليكن رفع يديك ذبيحة مسائية جعل يا رب حارسا لفمي احفظ بابا شفتي لا تمل قلبي إلى أمر رديء لأتعلل بعلل الشر مع أناس فاعلي إثم ولا آكل من نفائسهم ليضربني الصديق فرحمة وليوبخني فزيت للرأس لا يأبى رأسي لأن صلاتي بعد في مصائبهم قد انطرح قضاتهم من على الصخرة وسمعوا كلماتي لأنها لذيذة كمن يفلح ويشق الأرض تبددت عظامنا عند فم الهاوية لأنه إليك يا سيد يا رب عيناي بك احتميت لا تفرغ نفسي احفظني من الفخ الذي قد نصبوه لي ومن أشراك فاعلي الإسم ليسقط الأشرار في شباكهم حتى أنجو أنا بالكلية المزمور المئة والثاني والأربعون قصيدة لداود لما كان في المغارة صلاة بصوتي إلى الرب أصرخ بصوتي إلى الرب أتضرع أسكب أمامه شكوايا بضيق قدامه أخبر عندما أعيت روحي فيا وأنت عرفت مسلكي في الطريق التي أسلك أخفوا لي فخا نظر إلى اليمين وأبصر فليس لي عارفا باد عني المناص ليس من يسأل عن نفسي صرخت إليك يا رب قلت أنت ملجأي نصيب في أرض الأحياء أصغي إلى صراخي لأني قد تذللت جدا نجني من مضطهدية لأنهم أشد مني أخرج من الحبس نفسي لتحميد اسمك الصديقون يكتنفونني لأنك تحسن إلي المزمور المئة والثالث والأربعون مزمور لداود يا رب اسمع صلاتي وأصغي إلى تضرعاتي بأمانتك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتبرر قدامك حي لأن العدو قد اضطهد نفسي سحق إلى الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهر أعيت في روحي تحير في داخلي قلبي تذكرت أيام القدم لهجت بكل أعمالك بصنائع يديك أتأمل بسطت إليك يدي نفسي نحوك كأرض يابسة أسرع أجبني يا رب فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشبه الهابتين في الجب أسمعني رحمتك في الغدات لأني عليك توكلت عرفني الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنقذني من أعدائي يا رب إليك التجأت علمني أن أعمل رضاك لأنك أنت إلهي روحك الصالح يهديني في أرض مستوية من أجل اسمك يا رب تحييني بعدلك تخرج من الضيق نفسي وبرحمتك تستأصل أعدائي وتبيد كل مضايقي نفسي لأني أنا عبدك المزمور المئة والرابع والأربعون لداود مبارك الرب صخرتي الذي يعلم يدي القتال وأصابع الحرب رحمتي وملجأي صرحي ومنقذي مجني والذي عليه توكلت المخضع شعبي تحتي يا رب أي شيء هو الإنسان حتى تعرفه أو ابن الإنسان حتى تفتكر به الإنسان أشبه نفخة أيامه مثل ذل عابر يا رب تأطئ سماواتك وانزل لمسي الجبال فتدخن أبرق بروقا وبددهم أرسل سهامك وأزعجهم أرسل يدك من العلاء أنقذني ونجني من المياه الكثير من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب يا الله أرنم لك ترنيمة جديدة برباب ذات عشرة أوتار أرنم لك المعطي خلاصا للملوك المنقذ داود عبده من السيف السوء أنقذني ونجني من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب لكي يكون بنون مثل الغروس النامية في شبيبتها بناتنا كأعمدة الزوايا منحوتات حسب بناء هيكل أهراؤنا ملآنة تفيد من صنف فصنف أغنامنا تنتج ألوفا وربوات في شوارعنا بقرنا محملة لا اقتحام ولا هجوم ولا شكوى في شوارعنا طوب للشعب الذي له كهذا طوب للشعب الذي الرب إلهه المزمور المئة والخامس والأربعون تسبيحة لداود أرفعك يا إله الملك وأبارك اسمك إلى الدهر والأبد في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الدهر والأبد عظيم هو الرب وحميد جدا وليس لعظمته استقصاء دور إلى دور يسبح أعمالك وبجبروتك يخبرون بجلال مجد حمدك وأمور عجائبك ألهجوا بقوة مخاوفك ينطقون وبعظمتك أحدث ذكر كسرة صلاحك يبدونا وبعدلك يرنمون الرب حنان ورحيم طويل الروح وكثير الرحمة الرب صالح للكل ومراحمه على كل أعماله يحمدك يا رب كل أعمالك ويباركك أتقياءك بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون ليعرف بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك ملكك ملك كل الدهور وسلطانك في كل دور فدور الرب عادد كل الساقطين ومقوم كل المنحنين أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامهم في حينه تفتح يدك فتشبع كل حي رضا الرب بار في كل طرقه ورحيم في كل أعماله الرب قريب لكل الذين يدعونه الذين يدعونه بالحق يعملوا رضا خائفيه ويسمعوا تضرعهم فيخلصهم يحفظ الرب كل محبيه ويهلك جميع الأشرار بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل بشر اسمه القدوس إلى الدهر والأبد سفر الأمثال الفصل السلاثون كلام أجور ابن ياقة من مسة قول الرجل لإيثئيل لإيثئيل وأكال إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان ولم أتعلم الحكمة ولم أعرف معرفة القدوس من صعد إلى السماوات ونزل من جمع الريح في حفنتيه من صر المياه في ثوب من سبت جميع أطراف الأرض ما اسمه وما اسم ابنه إن عرفت كل قول من الله نقي هو ترس للمحتمين به لا تزد على كلماته لألا يوبخك فتكذب شيئين سألتك فلا تمنعهما عني قبل أن أموت أبعيد عني الباطلة والكذبة لا تعطني فقرا ولا غنا هبني نصيبي من الطعام لألا أشبع فأجحد وأقول من هو الرب أو لألا أفتقر فأسرق وأتخذ اسم إلهي باطلا لا تشك عبدا إلى سيده لألا يلعنك فتزنبا رب جيل يلعن أباه ولا يبارك أمه جيل طاهر في عيني نفسه وهو لم يغتسل من قذره جيل ما أرفع عينيه وجفونه متعالية جيل أسنانه سيوف وأدراسه سكاكين لافتراس البائسين عن الأرض والمساكين من بين الناس للعلقة بنتاني تقولاني هاتي هاتي ثلاثة لا تشبع أربعة لا تقول كفا الهاوية والرحم العقيم والأرض التي لا تشبع ماء والنار لا تقول كفا العين المستهزئة بالأبي والمستهينة بإطاعة الأم تفقأها غربان الوادي وتأكلها فراخ النسر ثلاثة يعجزني فهمها وأربعة لا أعلمها طريق النسر في السماوات وطريق حية على صخر وطريق سفينة في قلب البحر وطريق رجل مع فتاة كذلك طريق المرأة الزانية تأكل وتمسح فمها وتقول ما عملت اسما تحت ثلاثة ترتج الأرض وأربعة لا تستطيع احتمالها تحت عبد إذا ملك وأحمق إذا شبع طعاما وتحت ممقوتة إذا تزوجت وأمت إذا ورثت سيدتها أربعة هي الصغرى في الأرض ولكنها حكيمة للغاية النمل طائفة غير قوية ولكنه يعد طعامه في الصيف الوبار طائفة ضعيفة ولكنها تجعل بيوتها في الصخر الجراد لا ملك له ولكنه يخرج كله فرقا فرقا الوزغة تمسك بالأيد وهي في قصور الملوك ثلاثة هي حسنة التخطي وأربعة مشيها جميل الليث جبار الوحوش ولا يرجع من وجه أحد الديك والتيس والملك الذي قومه معه إن حمقت برفع نفسك أو فكرت في الشر فضع يدك على فمك إن عصر اللبن يخرج زبدا وعصر الأنف يخرج دما وعصر الغضب يخرج خصاما